حتى شي واحد. انا هضرت على البارح فاش واحد اللقطه، قلت لكم على اللقطة ديال ال live، ان شفت واحد الحاجة ما عجبتنيش. باش نوضح اصلا، باش ما تاخذوش مني حتى شي حاجة غلط، البارح فاش قلت لكم شفت واحد الحاجه، فاش بغيت حليم الله يحفظك ليا، شي حاجة ما عجبتنيش في ال live، ما هضرت على حتى شي انسان، وانا ما عجبتش داك الانسان وما لاحقاش ما لاحق. دابا انا كنت كنصيفط لديميت، صيفط ليها وهي بقى رفضتني، وعاود صيفط لها وهي دارت لي رفض بحال هكا، وانا صيفط للسلطان، فهمتي؟ ومني شافتني تصدمت. فاش صيفط للسلطان، هي طالعه مع السلطان، هي شافتني وهذه هي اللي بقات مصدومه، بقات دايرة هكا، فهمتي؟ هضرت معايا وكانت معاها ما كاين والو. ودارتها واحد حتى واحد المرة في الاول شحال هذا، كانت دارتها وكان طالع مع شي واحد، وانا وصيفط لها، هي ردتني، ومني صيفط داك الانسان من طلعني تصدمت. هادشي علاش قلت لكم انا.